السلام عليكم. ايتماتنغ اتيستماتنغ اللي سنميرا دبدا دارون تيوري. هيا نوري الدغ دارون اكل الصبح ربي داون دغ يا القصة داون عاودا وتجيت ابو يدميت يا القصة غليام ان الرسول وانا ايتما القصة يا تياتي يا وقليد يكتين غليامان أجلي ذاتي كتين غليامان حيام جيس أريد تمر أريد نهو وكوانا أجلي ذان يا الكافر أجلي ذان يا الكافر أرينقا مسلما أشكد اللي غير ربي تبارك وتعالى السيس يعجبت كذا يفوق ديس البرص وكانت اللي يتمغرت اليمن ينغاس رجاجنس ينغاس باباس قامت بغارتان ديالين ديال الكفار إلى آخره وداين اللي جانا وإجهان وقلدان اللي يتسنيان ولا نتا هي شواف ولا يتماري غبارات في الفكرة غبارات في العقل. القصة هذا أريد تكمل غيات الجملة واخا وكيزول تكمل نسكر السنات الفيديوهات نغدا كرات الفيديوهات هذا تكمل البال أريد تكمل إلى آخره إلى آخره. أي اللي دان إلا قيس البرص وسيسير دي أريد تعجب بارا يسكر يصرف فلوس واللي دارسي كان لا واللي دارسي كان يهان يندارسي شوافن أرجيش يصرف كل ما نغسنا إلا كران الدواء إلا كران يعني يصرف شيء الناس أدي تشت أدي يتملت مرة تسكر البرصات اللي جيتي لان وكان كله مامين نجرة البرص اللي وراسلي الدواء الأحمد السكارن ياشكد يا وكهان يا الحزان نتا تمغارت اللي ارتدوا تروى ارتدوا تسكر و السبب يمدن ارني تاكل الحال كل ما مسك السبب سلقودان ربي زود تروى مزين زود هذا دي تاكل الحال الى اخره. ايوا الحاصل يا سيدي الخليقتان ودايلي اش كايس ودايرني اش كايس اخت مغارطان تا مغارطان تجاتا مسلمت اللي غران اننا سوتي كل ما دارسي فتان انا ساتي تمغرتان راه كيمل الدواء البرصه اللي يكيلان اشكد غوان الهدان الشمتين الناس ودي كرام الناس يوري اللي الناس كتاكل لي وكل ارجيتي تنظم وري اللي ما يصدرن يمل الدواء البرصه اللي يتيلان الناس غوان الحزانان اللي داز يجا الوزير يجا الحزان يجا أشواف يجا المهم أريد نظر غير مالكان الناس نكا جانا أكو الوزير دارك يجا العفريت الناس ودي تام غلطان إفلاني اختدنا راه داك يمل الدواء البرصة اللي يجي لاني غاك دورت ملي اختن هنوري اللي ما راه داك تيمل ولا إلا ما راه كي دواء نتا ما جا القصد نقودان إجا القصد نتا مغارطان هذا سيمل الدواء نغيب بيا جايونس عندنا راه تا مغارط اللي تسن نتا تلا غير الكفار تجلي نتا مسلمت ارتدوا تروى مزين ارتدوا مدنا راس نسكر السبب ولا إني ودان إحساست اللي غديوي الخبار اللي غديتيوي الخبار اللي غديتيوي الخبار يجدو دانا دا سنان
الناس أودي اللي غد ونيتي هي كدوا راه داك من غدوا، ولكن هادي راه تشوف تنكاتي غير وحدانية غديوي مسلم الخبار نغدي غد لما ديو الخبار يزنك داك النان هادي راه تبينا جاينو الناس ودان الناس وبلدان نكاي كان يجليد كاي حكاما نكاي التمر تنهو غل مدينة تاوري اللي كرا مرادامي نكرا الحاصل خليقت لي الناس ودي واخا نتاث تسن إجدودان هذا سي إقن الناس واتيرات ذوات، ولكن التسكيرت يا نري التصرفت شراد مدن اللي داركي كان العفارت اللي داركي كان الوزارة واللي داركي قضاء الغرضة تصرفت سمكة المدينة مدينة مكة أدنان الرسول أدزديف شراد مسلمين أصغيت فتون شراد أشكيت صغين شراد أدشي شراد مسلمين أديك نديف أتنتحركت أديك كل يغد طاطلت يغدان أسيستغمت البرصاد اللي يهلان هنغوان نزرك كل حالة هنغوت دوات صغوان ورات تجيز الناس واخا الناس ما يغدي الزكرة كرا الناس هنا في الزانة على حسابي يغري الناس ما ديزرا دازنا الناس هو كرا ولكن يخدو زنت فلان واللي سنان هان فلان درنا كي دوايخ خيوز دوايخ صيب بيو غايوز الناس تزنت فلان تزرت منا ويا بناني يصرف سوال ليس الوزير ليس الناس هاديك هي ريفتو هي فلان تفتوم المدينة سمكة تضرب دفن ربي الرسول النماس نكنين وشكاد ضغط في تشرب الدين نرى داغا الحديث نرى نتزلى نرى نوري أني مسلمين أنتوب ضغط في تشرب الدين على ربي هاتي نكوني كان نرى أني مسلمين ما داغي مال الدين ما داغي مال كذا نتني قصاد نيس هذا سنديف شرات مدن نخرج في البال في هات البال نيت في المعقول إلى آخره إصابة مدن لي عرفتون مكة ذا اليمن التنين كان 30 يوم نتوادى فيني مدن لي العوين عرفتون سكرنا أنا بافتون سمكة هاجر سمكة اللي غروحن مكة شمنتي مسكيدة ضرب نضيف ربي أرجيس نتعجب مي مسلم أرجيس نتعجب ما دعنا نغوي ما دعنا نغوي ما درنا نغوي ما ورينا نغوي إلى آخره اللي غزو الله مدن أي اللي كله فتحان أخر وردين يقولون الرسول الناس السلام عليكم الناس عليكم السلام الناس ما تضرب الناس سيدي نضربك ضيف ربي نضربك هذا خفت شراب مدن التناوي اليمن هاتي يصرف غدو وليد اليمن إنا أتفتم النبي محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم هذا ولدي في شراب مدن ماذا غيا كان الحديث ماذا غيا من الفريض الوضوء من غدين أنجي مسلم الناس نواخا عرفوا الحكاية إنكر اللي غني يوري مدنا تصل المغرب إضال فيها جتسن إننا ساهية تاوي مناتد وأنا وين مدنا التنظيف هاني يحرمي خصنصي جهنم وأنا وين مدنا هاتي رجسي شاف ربي هاتي إلا دارس لحد نص هاتي يا مسلم هاتي كذا أشكي ديوداي يا الحزان إلا غيري مسلمن غالمدينة غمكة وديان ورجواز اللي بين الخبار يسيجا لكافة نتا أريد كشف يسن ما سنوش كان يسن مدران يسن يزل غدرا سنوش كان إذا بالرسول إن الرسول سيدي على ربي مدنا ذاتي كانت نيوي نظيفة في سبيل الله الناس وايلي الناس هيه كانت نيوي
الناس واخا أويت نسير ياويت نسيد لي ياويت نستجميز يضيفتن شغوري اللي غيدي يسين تا دارس الكوري الخنزير دارس الكوري هو يلف شغوري اللي قلت الكوري يوم مزيان يلف المليح شغوري لا سي غرس يا جو تيتهلا اللي يسرس الشراب يسرس يلف يسرس الديسيرات يسرس المحيا يسرس غايلي كلو ديري الكفار الناس هو الشات مرحبا بكم ايوا زعما بسم الله يات نفسن غاية اللي غرام بدنلي عندك نفسن الناس هو غير زعما تاتي في يلفا عطي الخنزيرة إننا سوا ما تني توا لا ورستنش اوهو اللي غد الخنزيرة يا وران جيسني يافوس قادر كل وردنوش ياسو نسط الحرام ولا نستايلف ولا اوهوي نوش كدار النبي نوش كاس المكة نرى نتوب نرى داخل من الدين نرى داخل من المتظليت نرى نتوب نسكر نقويز نغلي المهم وداير لي يتكشف الناس الشاتي من سنون هاتين كي هانسا ما زديتوش كام نكي هانا تكشفا نكي هان الكافر ديال هنوريا مسلم غير اللي غيري مسلم لأحمد سكرا نكي هنسنا ما خورد أتتخرج أوزدت نتخرج ميت نترام أتنتوي ما تنتخرجم أتنخرج وليدان نغدنسن أسيسيهم البرسلي زلان باش أكيس لاباس إوا الشاتي من سنون مرحبا بكون هم أفاون غير صغير دقيتون تهلا ذات تشم أوام لاز نغونستان شغلنا اللي اختياق فرحان الناس تنكر دوني مرة التويم هاني اللي غيد يوفروخ أتي تطالبهم الرسول هذا ونتي فيه إلا غيد يوفروخ هاني يدا دمية رامي اختي ويم هن باباز حرايم مترستينين جعفر أتنامي الرسول هذا ونتي فيه ما يكن الحديدي تمغارين ذي فرخان باش أفروخان ورخصة أي غما يخص أفروخان أي تخرجوا لنتا هنيا ضد الكفار يا ضد المنصرة يا ضد اليهود لكن اللي جاب بس الريدو قاري خصايفتو ولا نتا أي تخرج تيقن اللي أرستان كور مدنان أي اللي غا 3 أيام اللي جان الضيف مربي 3 أيام الكورن غسل اللي غرا فوضن يفطر الرسول الناس وفروخ اللي الناس فلان الناس نعام الناس ضل بغا ما أفروخا داديت فشتي متنا داديش مون هاتيرانا واليمان هاتيرا دا كان الحديث يمتن غير اليمان إلا غنيو قليد اللي تسيسني صرفن هذا كان الحديث التحدان مدن راس نبال الفرائض الوضوء من الناس السنين من الناس الإسلام من الناس ما ميكش تظلال ما ميكش قروصن ما ميكش تحلل المهم تكوين الخلق اللي الناس ودى سيدي رسول الله صلى الله عليه وسلم وصدر غدا كني وصدر غدا يكسعدرا ولكن سيدي عرفت من التفرق خرا يموت باباس ورتا يصدروا فروخ باباس حرا يموت ورتا غيوكو يسمنس وكذا وكذا أفروختي النيغ ورات صرفاغ عارق السعدنا إصدار أي سدو أجمر الباباس ياسي السيف الباباس ياكو يدو فروخ اللي الناس حور ما إنا ديور تغرس ترجع حور ما إنا رديش نمونا أيور تغرس ترجع راد فتوغ راد داكا الحديد ولا نكير داكا وغياد ريغ لارجري كذا إلى آخره الناس وايوي حنا قول لي غور تفوخت ولا صرفاق كرا الغزوة ولا كرا الحرب أريخ تصدارت التاسيت السيف الباباي تسدو تجمر الباباي إلى آخره أي يسمع الفيديوهات غيدا غيكمل
أدا نعاود إويسين إن شاء الله إلا حيانا الله.